اوكي عسلامة ومرحبا بكم. بريسكو اخترنا نورمالمون 10 مسألة دونك ان شاء الله مش نشرحوها وين زاد نجمو نعملو حلقة أخرى Q&A ونكملو نجاوبو على الكاستيونات هذوما. نورمالمون عندنا ايكو باهي سينكرونايزين باي بال، ماستر كارد، علي اكسبريس، بروغراماسيون، انجولار، جافا، سيلينيوم et plein d'autres. Abonnez-vous. اوكي الكاستيونات هما لا بليبار معناتها كانوا على الباي بال، نتلر، العلي اكسبريس، فما شكون صار على بيراتير زادا، فما الكارت سي تي اي، فما العلي اكسبريس، البوست و لي برودوي كوزميتيك من برا. دونك لا بليبار كانوا عليها من الكاستيونات. دونك سي انت انتريسي بو كيسيون بيتيتر صحاب يجيك وقت تواصل تفرج في الفيديو. سي ماكش انتريسي بالكاستيون اللي يدور على المواضيع هذيك نش تخلي في دونك الكاستيون تاعك في كومونتير تحت الفيديو، ولكن واي نوت كمل تفرج في الفيديو بيتيتر تستفاد وبيتيتر ليها دي انفورماسيون ابروبو تيل سوجي دونك تستنفع منهم. اوكي دونك مع الفاصل ان شاء الله نرجعوا. ما تنساش لايك سبسكرايب وبارتاج. اعطيني فاصل. مرحبا بكم مرة أخرى. أوكي نبداو بالكيسيون الأول كان على الباي بال. بيسكو ماكم تعرفوا الباي بال في تونس صارت نيغوزياسيون في 2018 ترفض الدوسي بيسكو سيستم باي بال كونتر سيستم في تونس بالضبط، بيسكو تونس تمنع باش تخرج ديفيز بيان سور également هي تحب مع دخل ديفيز بار كونت تمنع باش تخرج انت اي دو دونك سي كونتراديكتوار افيك السيستم باي بال اللي يفرض انه ما توبليجيش معناتها على ما توبليجيش على اليوزرز باش سوا معناتها باش يدخل في ديفيز ولا يخرج. يدوكو دونك ترفض دوسي نتاع تونس وفما نيغوسياسيون ان شاء الله جاي مش عام 2020 جو بونس بيسكو كل 5 تصير نيغوسياسيون. اوكي الكاستيون كاين على بيسكو عملت هكا الفيديو على الباي بال كيفاش عملت بيه بايمون من غير بيست. قلت لكم وسالوا زاد اسكو لادريس عملتها فيك وبيان لا، اسكو تنصح صعب. اول حاجه الادريس اللي عملتها هذيك تونسيه، استعملت حتى فيك ادريس ميم الكوردوني كلها صح، اسمي لقب الادريس ونسكن تونس كل شيء. وحاجه اخرى اسكو معناتها تنصح باش تستعمل فيك اني معناتها من وجهه نظري يعني لازمك تغزر الون تيرم انك تستعمل ديما دو ادريس خاصين بيك، على خاطر مش تستعمل فيك ادريس ما نقولوا جينيريت فيك ادريس من الصين بار اكزومبل. اسكو انت تتصور باي بال ديفينتي كونيكتيت الكونت نتاعك من اي بي تونسي ما يعرفوش باي بال انت مكونيكتي من اي بي تونسي ويلقاو الادريس نتاعك حاط صين وكل شيء كله فيك ادريس. دونك مش يعرفوا راهم بتاتا مطفين الضوء، لكن نهار اثنين شهر شهرين عام ولكن بعد مش يسكروا فاسيلمون. ومهم حاجه زاد الميم كاز بالنسبه لتونس دونك باسكو دوسي ترافز نتاع تونس دونك فما بوسيبيليتي زاد نجم نتسكر. اوكي نتعدى الكاستيون الثاني كان على بروبو نتلر. دونك فوالا نتلر بعثين لي فلوس واستقبلها ترفل نتلر كيما تعرفوا عامل التالي بريسك مدي انتردي الفيزاج تاع نتلر ديجا. حتى نتلر وقتها المغرب وتونس اليميني معناتها حتى من الليست بيسك استعملوهم برشا في القمار و لي بيب سبونسوريزي بالكريدي معناتها تلقاهم فما دي زاستوس يعملوهم باش يعديو دي بيب سبونسوريزي سو فيسبوك وتلقى الكونت نتاعهم فارغ دي كريدي معناتها تلم والحكايه ذي معناتها مش واحد مش اثنين عملها يديكو فوالا قصد دونك علينا النتلر. اوكي الكاستيون الثالث كان على الكلي علي اكسبريس. فوالا ردوا بالكم في حاجه صحيح تو بار اكزومبل انت ما عندكش كارت تكنولوجي كما قلنا معناتها باش تاخذ منها من علي اكسبريس، وليت خذيت كارت نتاع واحد من الفاميل صديقك جو سي با، لكن يلزم الكونت نتاعك علي اكسبريس يكون بنفس السيد اللي يمشي يجيب الكولي نتاعهم البوستا. خاطر مش بار اكزومبل تمشي تزيد تصنع الكونت معناتها تستعمل بيان الكونت تاع صاحبك في علي اكسبريس اللي هو نفسه عطاك الكارت بار اكزومبل التكنولوجيا تستعملها باش تعمل بها بايمون، ومن بعد تمشي انت البوستا تحب تاخذ الكولي دونك ما تنجمش. ديكو يا اما يمشي هو معناتها استعملت الكارت معناتها نتاعو
او بيان تصنع الكونت بالاسم والرقم تاعك انت واندي باش تمشي تجيب الكولي نتاعك. اوكي سي بيان. الكيستيون 4 سألوا ولا مش واحد اثنين معناتها على بيراتاج فيسبوك. اول حاجه صح ما يجيش حرام راهو نحكيو على بيراتاج فيسبوك ما يجيش. وحاجه ثانيه انه تو من اقوى لي سيت سيكوريزي في العالم هو الفيسبوك برسمي. دونك صعيب برشا باش تلقى انسان تو معناتها في 2019 ولا في 2020 مازال ينجم يبيراتي فيسبوك برسمي صعيب على الاخر. الكاستيون عدد 5 كان على الكارت سيتي لو بيب فيسبوك. فوالا به فما حاجه اللي باهيه برشا باش نوضح بها الحاجات. ما عندي الجمعه ميم با ما فوتش اون سيمين وعملت بوبليكاسيون سبونسوريزي وعمل بايمون كل شيء وتعديت افيك لا كارت سيتي من البوست ومشات مريقل خاطر برشا سالوا قالوا ما تعدت لهمش كل شيء. معناتها عشرات خلينا نقول لكم بيتيتر مئات الكاستيونات علاش كارت سيتي ما تمشيش علاش كان جينا بوست سور فيسبوك ما تمشيش. يديكو الجمعه اللي فاتت عملت بوبليكاسيون تعديت نورمالمون تحط لكم كابتور دي كرون او تشوفوا فيه كل شيء على البوب اللي عملتها سبونسوريزي والبايمون صار مريقل. ولكن فما نقطه لازم نظهرها. فما زميله بعثت لي في ميساج بريفي يعطيه الصحه كابتور كيفاش بنك وماما زيتونه في بالي هكا قالت لها راهو الوزاج نتاع الكارت بلوكي بوندون بيريود دي جو سي با سي معناتها صارت ريزوليسيون للبروبليم هذا او بيان ميزال اوفير معناتها ما تنجمش تستعمل الكارت دي بالنسبه لي بايمون معناتها الوزاج هذا sur فيسبوك. اوكي الكاستيون 6 كان على علي اكسبريس اسكو نجم نشري منه تليفونات. بيان سور كنت نجم تاخذ برودوي انفورماتيك كنت نجم تاخذ ميكرو هذا نجم تاخذ تليفون. ولكن صحيح شنو اللي يختلف بورتابل باش تخلص عليه اكثر ديوانه سكو سور سارتان. وحاجه اخرى ديجا هما سالوا معناتها سكو ريسكي راهو ريسكي. بيان سور انت مش تاخذ تليفون من برا مش يجيك تو سي با الشوك اللي مش ياخذها في الليفريزون تاعو اللي مش يوصلك. دونك بالنسبه للتليفونات انا نحبذ انك تاخذهم من تونس. الكاستيون 7 مش واحد باش الناس اني قال لي شنو تخدم انت على الفيديو. دونك جو ترافاي اون طونك كونسلتون انجينير انفورماتيك. كاستيون 8 كيفاش نعرف اسكو الكوموند فوالا وصلتني ولا. دونك كيما قلنا كيفاش تاخذ من السيت لو بلاتفورم دو فونت اون ليني كيما علي اكسبريس اي باي نيمبورت كيل بلاتفورم. نورمالمون كيما قلت لكم تاخذ لابيبري تقعد بين 35 45 ميم حتى 2 موا معناتها يجيك كيف يوصل لك الكولي للبوست نتاع الولايه نتاعك. يجيك الكوري هذاك يجيب لك ورقه تقول لك فوالا تجيك للدار. ما لقاكش في الدار يذول يحطها لك تحت الباب سكوسيو بتاتري يخليها لك عند جارك. ولكن شوش تعمل كان انت مخلص تراك نمبر سوبر تاخذ التراك هذاك فما كلي سيت باش تنترسبتي فيه التراك نمبر هذاك وتعرف وين الكولي نتاعك وين وصل. اسكو وصل تونس ميزال ولا ما وصلش ميزال اسكو وصل للديستيناسيون نتاعك ولا تنجم تبعها. سينو اذا فات 2 موا وما جاكش يا امشي للبوست نتاع مركز الولايه نتاعك واسالهم اعطيهم تراك نمبر اعطيهم لي ديتاي نتاع الكولي نتاعك. ودونك فما بروبابيليتي تلقى خاطر فما مره صارت لي بالرسمي ما جانيش كوري ما جانيش روسي حتى شيء فات 2 موا وليت مشيت للبوست نلقى الكولي نتاعي غلط. وما تطولوش فيه برشا خاطر يظهر لي وموجوده معناتها كيف تقعد يظهر لي كي ديباسي 2 سيمين وما تنزلش الكولي نتاعك يظهر لي يرجع معناتها مش غريب عليا نتفكر قريتها. بريف اوكي. الكاستيون 9 تعداو الكاستيون 9 وين نخلص لي فريم تاع الكولي نتاعك. بيان سور كنا حكينا على الفريم تاع البوستا بيان ديوانه مون في البوست غادي مش يعطيوك كلك وراق تلقى دو روسي ونورمالمون تاع الديوانه مش نفس تاع البوستا تلقاو محطوط لي فري قداش باش تخلص على تاكس وكل شيء. دونك في البوست انت مركز لا مش يوصلك على كولي تمشي غادي. والكاستيون 10 اخر كاستيون ان شاء الله باش تكون حلقه اليوم هكا 10 والمره الجايه ان شاء الله بدات نعملوا 10 اخرين كاستيون نكملوا نجاوبوكم عليها. كيف نشري برودوي كوزميتيك فوالا اللي يسالوا على البرودوي كوزميتيك زاد مش واحد مش اثنين. فرانشمون ديما حد ما خديت برودوي كوزميتيك بالانترنت ديكو انت بيان سور ماديموزيل مدام جو سي با انت اللي تتفرج عاونهم كان خديت برودوي كوزميتيك بالعلي اكسبريس امازون جو سي با بار انترنت حطونا في كومنتير تحت الفيديو شنو البرودوي شنو قداش سوم وقداش خلصت عليه. دونك هذه عاون برشا اصحابك اللي سالوا عنك على السوجي هذا. ديكو فوالا
جيسبر ان شاء الله استفدتوا مع 10 كيستيونات هذوما. سي عندك دي كيستيون حتى انت وما فهمنيش اجابه هنا حطها في كومنتير تحت الفيديو، وان شاء الله واي نوت الكيو ان اي جاي نجاوبوا فيه على الكيستيون نتاعك. اوكي نورمالمون الحلقه الجايه ان شاء الله كان حين ربي مش تكون على البيمون في تونس تاع اليوتيوبر. اذا انت تعيش في تونس وتعرف اللي برسمي عندنا مشاكل في البيمون في تونس، شنو هي الميثود اللي نخلص بها في اليوتيوب فاسيلمون؟ ان شاء الله هذه نورمالمون تكون الموضوع نتاع الحلقه الجايه. اذا كانك انتريسي وتحب تعرف في تونس كيف تصنع شان يوتيوب، كيفاش تخلص، كيفاش توصلك فلوسك، اعمل سبسكرايب بيان سور وتكتيفي النوتيف هذاك باش يخليك ديما اجور معنا وتوصلك نوتيفيكيشن يوصل. ماشي نحكيو على كولي كي تولي الحلقه سي بون موجوده على قناتكم من تنعرفها. بس ما تنساش زاد تبارطاج الفيديو هذا مع اصحابك. اوكي دونك ان شاء الله نتقابلوا في حلقه قادمه يا جماعه. باي باي. تحب تنضم للكوميونيتي معنا على انستغرام، هذا نوت بروفيل، يسوفي تعمل فولو وتنجم تشارك معنا وتطرح اسئلتك على مواضيع سواء خدمناهم ولا مواضيع تحب نعملوها.